يمكن كثير عالم ما تصدقها، بس احسن من وقت ما ربحت Miss USA. الشخص اللي بحس انه ببلده عم يربح، بلبنان مع احلى شعب. يعني رديت على رائد واللي عملته على خيو ربيع كمان، اللي عملته انه فتت كانه بجو وفضيت كل شيء، وتذكرت شغله بتعني لي كثير وهي اهلي، وفت بهالجو اللي انه عندي نحن هون ما بنترك جبلنا. كثير كثير فخورة بحبكم، وإن شاء الله أربح قلوبكم لآخر ال finale إن شاء الله يا رب.